السلام عليكم ورحمة الله، تحية من جديد وفيديو واحد آخر جديد. دائما في السلسلة ديال لي فيديو ديال لادوب ان ديزاين. في لادوب ان ديزاين قلنا هي واحد السلسلة اللي هي متواصلة على الفورماسيون اللي هي متواصلة على ان ديزاين. فهاد القناة ديال l'informatique et la comptabilité ou l'abréviation ديال لي سي اي سي فورماسيون. بطبيعة الحال لا فورماسيون غراتويت في هاد لاشين هادي، نتمنى انكم تبارطاجيوها، تبارطاجيو المعلومات، تبارطاجيو لي فيديو مع الاصدقاء ديالكم. Donc partagez les vidéos avec vos collègues, donc bien sûr pour تعم الفائدة والمعلومات توصل للجميع، واكتيفيو حتى الجرس ديالكم. دونك في الفيديو اللي كان قبل هذا كنا وصلنا ولا كنا هضرنا على سكون ابيل لي غاباري، وقلنا هما شي حاجه اللي كنديرها في لي باج اللي كتبقى كتعاود لي، كنديرها اون فوا بور توت وكتبقى كتعاود دلوقتي دوبليكي سور لو ريست ديال لي باج. كنا قلنا في الاول في التعريف ديال الادوب ان ديزاين قلنا عندنا واحد لوجيسيال اللي كيدير لا ميزون باج ديال لي غرون دوكيمون. باغ اكزومبل ان دوكيمون اللي فيها 50 و 60 باج، اولا ان ليفر اولا ان بيبليوتيك. دوك هنا كنا شفنا انه بالنسبه لهنايا كنا درنا فيها غاباري، وقلنا باش بوغ اكتيفي داك الغاباري كاين عندنا في باج غاباري 1، وكنا درنا فيه كومون جو بو نيميروتي هادوك لي باج، وقلنا ملي باش نشوف الريزلت ديالي كنعاود نرجع لي باج. الوغ ملي كنرجع لي باج كنلاحظوا معايا كنلقاو لا باج نيميرو 10. دونك اوتوماتيكمون لي باج ديالي كلهم راه ولات فيهم ولا فيهم لو نيميرو ديال لي باج ديالي. الوغ هنا بيان سور بالنسبه لهنا درنا النيميروطاسيون ديال لي باج. دونك دوبل كليك بوغ فيغ دي موديفيكاسيون في هاد ا اللي كاين عندنا هنا ديال دوك بيان سور هادي كنخدموها بالتكست، كناخدو لوتي تكست ديالنا. بيان سور جو بو فيغ دي موديفيكاسيون في هاد ا اللي كاين عندي هنايا. نشوف هنا اللون ديالها ممكن نلونها بشي لون واحد اخر، وبيان سور نلون حتى الاخرى اللي كاين عندي في لا دوزيام الجهه الاخرى، و سي سور انها غتكون بهداك لا كولور ولا ميم كولور ملي غادي نمشيو فين لي باج. دوك هنا لا باج نيميرو 7. دوك هنا لي باج كيجيو عندي بواحد الشكل اللي هو اللي بغيتو انايا. دوك هذا هو لافونتاج ديال لي غاباري. دوك كنكتب انا اولا كنانسيغي دوك بيان سور لوبجي اللي بغيت انايا وكيجي عندي. اون سي جامي قد يقول القائل انه مثلا نعاود نرجعو كيما قلنا من هنا ملي كنأكتيفي هاد لي غاباري. داكشي باش انا حبيت يكون عندنا جوج ديال لي فيديو على لي غاباري. هذا ا اللي فيه لي نيميروطاسيون ولا الكباري ما بغيتش نحيدو، ما بغيتش يبقى عندي. لاحظوا معايا هنا كاين عندنا الفوق الصون، هاد الصون دونك سيتادير كيعطيني باش نحيد هذاك الكباري، كنهز هاد الصون نحطو في الكباري اللي كاين عندي هنايا وغادي تحيد لي النيميروطاسيون. نجيو نشوفو دابا بيان سور بالنسبه لهنا لي نيميرو ديال لي باج. دوك هنا الكباري اللي كاين عندي هنايا الصون ها هو، ونحطو في لاباج اللي كاينه عندي. دوك في هاديك لاباج مبقاش عندي فيها النيميروطاسيون، وبالاخص لاباج نيميرو 1. لاحظوا معايا تحيدات النيميروطاسيون. الوغ لاباج نيميرو 2 و نيميرو 3 راه باقا عندي. دوك هنا بيان سور حتى الا بغيت نحيدها كناخدها نديرها في 3. ولاحظوا معايا هنا راه كيبان واحد لو سين اللي هو صغير. دوك هنا كونترول بليس باش نكبر لاباج ديالي، قلنا نكبر غير لاباج ماشي هاد لافورم اللي كاين عندي هنايا، ونعاود ناخد الصون ونديرها في الجهه الاخرى اللي كاين عندي لاباج 1 لاباج نيميرو 2 لاباج نيميرو 3 ما كاينش عندي فيهم لا نيميروطاسيون. دوك هنايا ملي غادي نجي لهادي لاباج نيميرو 6 و نيميرو 7 كاين عندي فيها النيميروطاسيون. دوك هنا ناخد ديما الصون. دوك بيان سور غادي تاكتيف عليا في الاخرين اللي كاينين اللي ما بغيتوش يكون عندي فيها داك لو كاباري. هادي من ناحيه. الوغ من ناحيه واحده اخرى هاد لو كاباري دوبل كليك فيها باش ناكتيفيها. ممكن قلنا بالنسبه لهاد الكاباري كاين عندنا فيها النيميرو ديال لي باج، ممكن نزيد واحد لو تري هنا
باغ اكزومبل هاد لو تري كيكون عندي في الاول ديال لاباج ديالي اولا ديال هاد لي باج. الوغ هنا غير باش يكون عندي هذا في كل شيء، دوك ها هو لو تري ديالي رسمتو. بيان سور انا ديما في هذاك لو كاباري اللي هو لو كاباري ا، وناخد هاد لو تري قلنا كنديرو ليه الت وكنهزو كنجيبو نديبليكيه في الجهه الاخرى ولا في لاباج ديالي من الجهه الاخرى اللي كاينه عندي. ها هو دوك هنا هذا راه كيتابليكا ليا بيان سور هاد لو كاباري ا. نجيبو لاباج نيميرو 1 ونجيبو لاباج نيميرو 3 و نيميرو 4 اللي ما كانش عندي فيها، وهادي حتى هي اللي كنت حيدتها بيان سور. كنكليكيو تنجليسو كنحط هداك لو كاباري ديالي. الوغ نمشي دابا لي باج، لاباج نيميرو 3 ولا لاباج نيميرو 4. لاحظوا معايا كاين عندي فيها لو نيميرو، كاين عندي فيها هاد لو سين هذا اللي كنقدر نحبس به. دونك هنا بيان سور الا كان عندي السميه ديال لورغانيزم ديالي، دونك هنايا نجي توجور لو كاباري وبغيت ان هنا نكتب شي حاجه، دونك بيان سور ناخذ لو تي تكست اللي كاين عندنا قلنا اللي كنكتبوا بها، وغادي نكتب هنايا نعاود نجيو قلنا هنايا نردو البال، ناخذ هنايا الفرنسيه فرونسي ها هي، وغادي نكتب هنا باغ اكزومبل السميه ديال لا سوسيتي ديالي. دونك هنايا لا سوسيتي تيلي تيلي اولا اونتربريز. دونك بيان سور لو نون اولا لو réseau ou là le nom de l'entreprise. دوك هنا بيان سور بالنسبه لهادي راه عرفنا ولا شفنا ان هادي ممكن انني نديرها في السونتر بيان سور، وممكن انني نكبر لاطاي ديالها. كاين عندنا فيها لاطاي ديال 12، ممكن نديرو فيها 18 وندير فيها 24. دوك ها هي كتبان عندي. غير لافونتاج اللي كاين عندي في هذه التكست غادي تولي تاكتيفي ليا عليهم كاملين. دوك انا نجيبها وقلنا نديرو الت لو ميم برانسيب ونحطها في لا دوزيام في الجهه الاخرى اللي كاينه عندي ها هي. ولاحظوا معايا ملي غادي نمشي لي باج، دوك بيان سور سوا لا باج نيميرو 4 ولا لا باج نيميرو 6. دوك هنايا لاحظوا معايا راه كتولي مكتوبه باغ اكزومبل هنا كتكتب لورغانيزم ديالك انت اللي كتنتمي ليه، الشركه الفلان الفلانيه ولا لونتربريز تيل تيل السميه ديالها، باش ما نكتبوش السميه ديال شي شركه اللي نبقاو نديرو لا بوبليسيتي ديالها. دوك هنا اوتوماتيكمون راه هي اللي كتبقى عندك وكتبان. ولاحظوا معايا بالنسبه لهنا هاد لي كاباري جو بو با اكسيدي لهاد لي كاباري ولا جو بو با ني با موديفيابل في هاد لا بارتي هادي. دوك الا كنت في لي كاباري راه كيتاكتيفاو ديال لي كاباري، ولا كنت بيان سور في لاباج دوك هنا راه كنكمل في لاباج ديالي بيان سور، وخليت لا نيميروطاسيون ديالي راه هي بدات ليا من لاباج نيميرو 1 اللي كاين عندي. الوغ هنا لا نوسيون هادي تري امبورطونط ومهمه بزاف، كتسهل علينا بيان سور بالنسبه لينا حنايا اولا بالنسبه للا ميزون باج. دوك المولي كتكون كبيره شوفوا معايا. دوك في الغالب حين كتكون عندنا السميه لاسكون ابيل لون تيت كنكتب هنا السميه ديال لونتربريز ديالي، وكنكتب بيان سور ممكن انني نزيد حتى النيميرو ديال التليفون ولا شي حاجه حدا لو نيميرو ديال ولا حدا لو نيميرو ديال لاباج. دوك اي حاجه درتها في هذاك الكاباري دوك بيان سور الا بغيتها تعاود لي على لي باج ديالي كلهم راه سي سيغ سيغتا انها راه كتعاود في هذوك لي باج كاملين. دونك لا نوسيون هاد الكاباري راه شفنا كومو جو بو سيبريمي هذاك لو كاباري بيان سور. الا بغيت نحيدو مثلا غير من لاباج نيميرو 1 كنجيو البلاصه اللي كاين عندنا فيها 100 نكليكي في لاباج نيميرو 1. لاحظوا معايا راه تحيد منها ما بقى فيها حتى شي حاجه. دونك هذيك لاباج راه بغيت نخليها باج دو كار اللي ما فيها حتى شي حاجه. دونك هنا كيسالي هاد الفيديو هذا بطبيعه الحال. كنتمنى انكم نطلبوا من الجميع انه يدير ابونا في لاشين ويأكتيفي الجرس باش دائما يوصلوه لي نوتيفيكاسيون ولا لي فيديو اللي كيكونوا جداد. حنا مواصلين في هاد السلسله ديال لي فيديو هادي ديال لادوب ان ديزاين وديال كاينين ديال فوتوشوب وكاينين حاليا ديال لا كونطابيليتي وكاينين بيزنس. دونك شكرا للجميع وان شاء الله نتلاقاو في فيديو واحد اخر.